السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب يا جماعة تكونوا بخير. معكم ريهام من قناة ريمو بنكي. النهاردة احنا هنتكلم عن تفسير الأحلام. طبعا ده تالت فيديو لينا من سلسلة تفسير الأحلام. اللي متابع عارف ان احنا عملنا أول فيديو عن الحسد والمس والسحر، وتاني فيديو عملناه عن الحمل. تالت فيديو النهاردة احنا هنتكلم فيه عن القطط، سواء قطط سودة، قطط بيضة، قطط ملونة. وهنتكلم برضو بالنسبة للعزباء والمتزوجة والحامل والشاب والرجل، وهنتكلم عن كل حاجة تخص الموضوع ده. بس هو عامة الموضوع ده مفهوش كلام كتير، لان هو حاجات بسيطة جدا. اول حاجة ان القطط عامة يعني وجودها في الحلم بيدل على ان في حسد او سحر او مس، ده في معظم الاحيان. تمام، لان هي من الحيوانات اللي بتدل على الحسد والمس والسحر، ده في معظم الاحيان. وقبل ما اتكلم عن تفسير القطط في الاحلام، طبعا في احلام بتكون 90% منها اضغاث احلام، في احلام بتكون كوابيس، في احلام بتكون رؤية، في احلام بتكون بتحذرك من شيء، بتعرفك شيء. فكل ده بامر الله. وممكن تحلمي حاجة حلوة جدا وما تتحققش، وحاجة وحشة جدا وبرضو ما تتحققش. فكل حاجة بامر ربنا. تمام، ندخل بقى في موضوعنا. ندخل كده جد، نتكلم عن القطط. اول حاجة انا هتكلم بالنسبة للعزباء عن القطط السمراء او السوداء. بالنسبة للقط الذكر بيدل على في احلام العزباء على الشر واصدقاء السوء والمكر والخديعة، وان هي مخدوعة من اصدقائها، انهم اصدقاء سوء. تمام. طيب بالنسبة للقطة السوداء، بالنسبة برضو للعزباء، القطة مستحبة عن القط، لان القطة بتدل على جمال المرأة. خلاص. طيب جمال المرأة اللي هي صاحبة الحلم. طيب ان انت حلمتي ان في قط بيهجم عليكي وعايز يخربشك ويعورك والكلام ده كله، ده بيدل على مشاكل وفشل وخلافات انت هتقعي فيها. او ان الحلم بيحذرك ان انتي تاخدي بالك الفترة الجاية، عشان مشاكل وخلافات هتحصل، وعشان برضو ان انتي ما تقعيش فيها. حصل ان انتي اتعورتي في الحلم من هجوم القط عليكي، ده ان انتي هتتأذي من المشاكل والخلافات اللي هتحصل. ما تعورتيش او كنت هتتعوري وما حصلش ان انتي اتعورتي، فده باذن الله ان انتي مش هتتأذي من المشاكل اللي هتحصل. خلاص، ده بالنسبة للجزئية دي. طيب انت حلمتي بقطط بتاكل اللحم، ده معناه ان في ضرر او مشاكل هتحصل لصاحب الرؤية اللي هو انت اللي شفت الحلم. خلاص. طب انت حلمتي ان في قطة بتلد في الحلم، ده بيدل على الخير والرزق، ولكن الخير والرزق ده هيجي بعده مشاكل وخلافات هتحصل. خلاص. او ان هو برضو بيدل على الحسد او السحر، لان زي ما قلنا ان القطط برضو بتدل على الحسد والسحر. طيب القطط الصغيرة عامة في بكل ألوانها في الحلم بتدل على أخبار سعيدة، فرحة هتحصل، أحداث سعيدة هتحصل الفترة الجاية. بالنسبة للقطط الصغيرة هي وجودها خير وبشرة كويس. طيب بالنسبة ان انت حلمتي بقط ميت في الحلم، ده معناه ان كان في عدو ليكي بيحضر لك مشاكل او حاجات هتأذيكي، وربنا خلصك من شر وينجاكي من الشر اللي كان هيحصل. طيب بالنسبة للواحدة الحامل اللي هي حلمت بقط في الحلم، ايا كان اللي بيحصل في الحلم، ده معناه ان لو هي لسه معرفتش نوع الجنين، ده معناه بإذن الله احتمال كبير انه يبقى مولود ذكر، حامل في ولد. طيب انتي لو حلمتي بقطة بيضة، ده بالنسبة للقطط السمراء، خلاص خلصنا منها. طب انتي حلمتي بقطة بيضة نظيفة جدا وشكلها حلو جدا، ده معناه ان انتي قدام مشكلة بس من براها مش باين انها مشكلة. انت هتقعي في مشكلة بس مش واضحة ليكي انها مشكلة قوي. ان انت مخدوعة في المشكلة دي، مش ظاهر حاجة والباطن حاجة تانية، وللأسف انت ممكن تتأذي من المشكلة دي. خلاص. طيب حلمتي بقطة عنيفة ان هي بتضربك او بتخربشك، ده بيدل على حزنك، قلقك، ده نفسي، حلم نفسي بيعبر عن الصراعات اللي جواكي، على الحزن اللي مليكي، كل ده.
طب انت حلمتي بقطة سودا ماشية ناحيتك، ده خير عن ان انت تحلمي بقطة سودا ماشية عكسك. ان القطة السوداء اللي ماشية جاية في اتجاهك، اللي انت نفس الاتجاه اللي انت ماشية فيه، ده بيعبر عن الحظ الجيد، بيعبر عن ان انت ماشية في طريق كويس. اما القطة السوداء اللي لقيتيها ماشية عكس الاتجاه اللي انت ماشية فيه، ده معناها ان هي ماشية وخدت الحظ الجيد معاها، خدت الحاجات الكويسة معاها، فده عكس ده وكل حاجة لها معنى. خلاص، ده كان بالنسبة للقطط السوداء والبيضاء. طبعا الموضوع ما فيهوش كلام كتير لان تفسيره محدود، لان في 90% من الحالات اللي هي الناس بتحلمها بيكون معناها ان انتي هتتأذي من شخص معين، ان انتي الحلم بيحذرك ان انتي هتقعي في مشكلة معينة، لان القطط معظم احلامها ان هي بيبقى في شخص منافق او شخص حاسد بيدبر لك مشكلة. خلاص، طب تعالوا بقى نروح للقطط الملونة. القطط اللي الوانها كويسة غير الابيض والاسود ولونها حلو وشكلها جميل، ده بالنسبة للعزباء والمتزوجة بيدل على الخير والسعادة اللي هتجيلها بإذن الله الفترة الجاية. تمام، بزيادة عليها بقى المتزوجة بيدل برضو على الخير والسعادة زي ما قلنا، وان في ناس كويسة هتدخل حياتها الفترة الجاية، هيكون بينهم مودة ورحمة وعلاقات كويسة، وهي هتكون مبسوطة بوجودهم في حياتها. خلاص، ده زيادة، نقطة زيادة على المتزوج. طيب القطط اللي الوانها كويسة دي وشكلها حلو بالنسبة للرجل معناها ايه؟ ان هو بيفكر في ست او امرأة لفترة طويلة، شغلة باله لفترة طويلة، عجباه. تمام، وان هو عايز يرتبط بيها. خلاص، وان شاء الله ربنا هيوفقه ان هو يرتبط بيها. ده بالنسبة للرجل. طيب بالنسبة للحامل اللي هي بتحلم ان هي بتأكل قطط ملونة، والقطط اللي هي بتأكل القطط الملونة دي، والقطط الملونة اللي شكلها حلو طبعا، لان الشكل المبهدل على عكس ان احنا بنقول الشكل الحلو كذا وكذا وكذا، فالشكل اللي يعني مثلا شكلها يخوف او كده عكس اللي احنا بنقوله. فالقطط اللي شكلها ملونة وحلوة ده معناه ان الفترة الجاية ان شاء الله، ده بالنسبة للحامل، الفترة الجاية هيحصل امور او حاجات هتفرحها، زائد ان ولادتها باذن الله هتبقى برضو متيسرة مش فيها صعوبة، وهتبقى ولادة سهلة. خلاص، طيب الست اللي تحلم ان جوزها جاب لها هدية قطة الوانها حلوة، والقطة دي ولدت قطط تانية برضو الوانهم حلوة، ده طبعا اللي يشوفه هيقول عليه حلم حلو وكده. بس ده معناه ان الست اللي حلمت الحلم ده صاحبة الرؤية ان هيطلع عليها كلام، هيتقال في حقها كلام. طبعا الحلم محددش هو كلام حلو او وحش، هو عامة هيتقال عليها كلام، سواء كان كلام حلو سواء كان كلام وحش، هو هيتقال في حقها كلام مبسم. تمام، ده كان اللي بيخص القطط. فالموضوع سهل وبسيط. وطبعا نرجع نقول ان الاحلام معظمها بيبقى من العقل الباطن، معظمها بيبقى ملوش معنى ملوش تفسير، بس طالما حلمتي بقطط اعرفي ان في ناس حاسداكي، ناس حاقده عليكي وانت ما تعرفهاش. حلمتي ان في قطط بتأذيكي، ان انت فعلا هتقعي في اذية الناس دي، ان انت كنت هتتأذي وما تأذيتيش، ما حصلش اذية، ان انت كنت هتقعي وربنا نجاكي. فالقطط تفسيرها سهل وبسيط ومش محتاجة تفسير عامة. تمام، ده كان الجزء النهاردة بيخص القطط البيضة والسوداء والملونة، هو جزء سهل وبسيط مفيهوش كلام كتير. فان شاء الله الفيديو الجاي هنشوف احنا هنتكلم عن ايه. انا بحاول اجيب الحاجات اللي معظم الناس بتحلمها، لان كتير مننا بيحلم بالقطط، كتير مننا بيحلم بحاجات بتدل على الحمل وهو ما يعرفش يعني الحلم معناه ايه، وكتير مننا بيحلم احلام بتدل على الحسد والمس والسحر وبرده ما يعرفش ان هو عنده حسد او مس وسحر. فدول اهم 3 نقط انا اتكلمت عنهم. واللي حابب ان احنا نتكلم عن حاجة معينة يكتب لي في الكومنتات ايه اللي هو عايزنا نتكلم عنه الفيديو الجاي.
انا على قد ما بقدر بحاول ان انا انزل فيديوهين كل اسبوع او فيديو على حسب الوقت المتاح. تمام. فياريت بقى لو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اللايك مش هياخد من وقتكم حاجه، في زرار تحت كده عليه علامه اوكي، اضغطوا عليه، مش هياخد من وقتكم اي حاجه، بالعكس هيدعمني ويخلي قناتي تكبر عشان نستمر فيها ان شاء الله. وكل ما نستمر اكتر واكتر باذن الله هتلاقوا فيديوهات احسن. ويا رب الفيديوهات بتاعتي اللي بعملها تكون عجبتكم وتكونوا مبسوطين وانتوا بتتفرجوا عليها، وما تنسوش تدعموني عشان القناه تكبر. ممكن تشوفوها حاجه بسيطه بس هي طبعا هتدعم قناتي، واقدر ان قناتي تدخل المراجعه وتكبر عشان نستمر مع بعض اكتر باذن الله. اكتبوا لي في الكومنتات عايزين تفسير ايه، واللي حابب يبعت لي على الخاص على الصفحه على الفيسبوك افسر له احلامه. طبعا معظمكم عارف ان انا بفسر، فيبعت لي عادي مفيش مشكله. انا ما برفضش كده خالص. تمام. فاستنوا بقى الفيديو الجاي ان شاء الله على خير في تفسير فيديو جديد. فلسه مش عارفه هتكلم فيه عن ايه، لسه هفكر واشوف ايه يعني معظم الناس بتحلم، يعني اكتر الاحلام عباره عن ايه. فده هيكون فيديو المره الجايه. مع السلامه في فيديو جديد على خير ان شاء الله.